الحمد لله غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله البشير والنذير. أما بعد، فيا عباد الله، إن من العبادات الجليلة والطاعات العظيمة والقربات النافعة التوبة والاستغفار. لا شك أن الإنسان يعيش في بيئة غير صالحة، فأحياناً يصدر منه ذنباً وخطيئة، فأمر الله جل وعلا للتوبة والاستغفار، حيث ذكر هذا المضمون في كلامه المجيد مرارا وتكرارا. مرة يقول: فاستقيموا إليه واستغفروه، وأحيانا يقول: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم، وتارة يقول: فاستغفر لذنبك، وأحيانا يقول: فسبح بحمد ربك واستغفر. يا عباد الله، لو نتلو القرآن الكريم فنجد أن الله جل وعلا ذكر قصة الأنبياء عليه الصلاة والسلام الذين يستغفرون ويتوبون، وذكر قصة آدم وهو عليهما السلام. قال: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وذكر لنا عن نوح عليه الصلاة والسلام الذي قال: رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. وقال موسى عليه الصلاة والسلام لما قتل رجلا من الأقباط: رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. فيا أيها السادة، انظروا إلى هؤلاء الأنبياء الذين معصومون ومغفورون رغم أنهم يستغفرون ويتوبون، حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يواظب على الاستغفار، كما رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقال: والله إني لأستغفر الله في اليوم وأتوب إليه أكثر من 70 مرة. انظروا يا عباد الله، هذا حال النبي عليه الصلاة والسلام، فما حالنا وما شاننا؟ كيف يقضي أيامنا؟ وماذا يدور في مجالسنا؟ سبحان الله يا عباد الله. فانظروا إلى رحمة الله جل وعلا حين قال: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. وورد في الحديث القدسي حين قال: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار فأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. جاء في الحديث الذي رواه الإمام الترمذي رحمه الله في سننه عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه يقول: قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. سبحان الله. انظروا إلى هذه الرحمة، انظروا إلى هذه الحد، إلى هذه الغاية. فيا أيها الإخوة الكرام، فلا بد لنا أن نواظب على الاستغفار. وهل تعرفون ما سيد الاستغفار الذي ورد في الحديث؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت لك، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وكذلك جاء في كتب الأحاديث الصيغ الأخرى كذلك. فيا أيها الإخوة الكرام، فللاستغفار فوائد عظيمة وثمرات كبيرة ونافعة جدا. هذا الاستغفار يكون سببا لتكفير السيئات ولتكفير الذنوب كما جاء في الحديث: فاستغفروني أغفر لكم. وكذلك الاستغفار هي سبب لدفع العقوبة ولدفع العذاب كما جاء في القرآن: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. مرة من المرات شكا رجل إلى الإمام الحسن البصري رحمه الله الفقر، فقال: استغفر الله. وشكا رجل آخر الجدب، والآخر قلة النسل، والآخر قلة الأموال، فأمرهم بالاستغفار. فقال بعض من القوم: يا أيها الإمام، الناس يشكون إليك حاجة مختلفة وحاجة متنوعة وأنت تأمرهم بالاستغفار، فلماذا؟ فتلا له الإمام الحسن البصري رحمه الله هذه الآية: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فيا أيها الناس، فيجدر بنا أن نكثر الاستغفار في كل وقت، فخاصة وقت التهجد، وكذلك بعد المجالس وبعد المعاصي. فنسأل الله تعالى لي ولنا التوفيق، وجعلني وإياكم من التائبين المستغفرين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.